السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في موجز أحداث ما يدور حول سد النهضة. متوقع أول بيان إذا فشلت آه، مجلس الأمن في إصدار قرار بوقف الملء الثاني، وده متوقع. أول بيان هيكون الأردن والإمارات والسعودية وضع كافة القدرات العسكرية تحت تصرف مصر. بكل اختصار، إذا وافق مجلس الأمن على أخذ قرار لصالح مصر ووقف الملء الثاني حتى يتم الاتفاق، ده يبقى إن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله. إذا ما وافقوش، وده متوقع، مصر اتحدت مع العرب ومعانا. الدول العربية كلها واقفة، والصين دلوقتي بقت في صف، يعني مش في صفنا، هي حاولت توقف مجلس الامن. هنشوف كل التفاصيل في الفيديو في حالا دلوقتي. اذا فشلوا هيكون العرب هيتحدوا مع بعض، وده حاصل، والسعودية هتحط كل امكانياتها العسكرية. وعايز اقول لكم، الصين حاولت تعطل جلسة مجلس الامن، ما عرفتش. امريكا يعني بقت محايدة. فرنسا قالت السفير بتاعهم لم ينسق مع الحكومة، وجاري لفت نظره اللي قال مجلس الأمن لا يستطيع تقديم شيء. روسيا تقريبا مش هتقدر تخسر مصر. ومتوقع البيانات جاهزة من ساعة الصفر. أول بيان: الأردن والإمارات والسعودية وضع كافة القدرات العسكرية تحت تصرف مصر. ومن هنا هيتولد أول قوات عربية مشتركة، وسيعلو شأن العرب وسيتخذوا أماكنهم في المنطقة. وسيتم إغلاق كافة المحاور الاستراتيجية من أول جرجوب حتى برنيس. قواتنا لم تغادر السودان. أنا بقول لكم الملخص أهو. قواتنا لم تغادر السودان، ومتمركزة في قاعدة المروي وقاعدة أثيوبية. قامت السودان بطرد الأثيوبيين منها، تسمى أرض سيدنا. والقوات عبارة عن صاعقة ومظلات ودفاع جوي ومقاتلات ميج 29، يعني جيش مصر على حدود أثيوبيا. وصرح أمس دونالد ترامب الرئيس الأمريكي السابق بالآتي: إنه وضع خطير جدا، لأن مصر لن تكون قادرة على العيش بهذه الطريقة. سينتهي بهم الأمر إلى تفجير السد. قلتها وأقولها بصوت عالي: سيفجرون السد. هذا السد عليهم أن يفعلوا شيئا كان ينبغي عليهم إيقافه قبل وقت طويل من بدايته. هذا التصريح ليس من فراغ، بل ناتج عن مباحثات كثيرة تخص السد اشترك فيها ترامب نفسه، وفاهم وعارف كويس بالأمور كيف تسير. الملف ده فيه كمية عظمة بتحصل محدش فاهمها ولا عارفها، بس قريب هتعرفوا اللي هيحصل وهتنزلوا الميادين في احتفالات عارمة. هنشوف. وجه رئيس البرلمان العربي عادل عبد الرحمن العسومي رسالة عاجلة إلى رئيس مجلس الأمن نيكولا قبل الجلسة المقرر أن يعقدها مجلس الأمن يوم الخميس الموافق 8 من يوليو الجاري، بناء على طلب كل من مصر والسودان لبحث أزمة سد النهضة. وقال العسومي في رسالته لمجلس الأمن الدولي بأن يطلع بمسؤولياته التي أوكلها إليه المجتمع الدولي للحفاظ على الأمن والسلم الدوليين، وأن يتخذ موقفا ملزما خلال هذه الجلسة إلى التوصل إلى اتفاق وعادل وملزم بشأن قواعد ملء وتشغيل سد النهضة الأثيوبي. وقال رئيس البرلمان العربي في خطابه إلى رئيس مجلس الأمن الدولي: إن خطابنا إليكم لا ينطلق فقط من اعتبارات تفرضها المسؤولية القومية والأخلاقية للبرلمان العربي بشأن التضامن مع دولتين من دول الأعضاء ومساندتهما في الحفاظ على حقوقهما القانونية والتاريخية في مياه نهر النيل، وإنما ينبني أيضا على قواعد القانون الدولي والمواثيق والاتفاقيات التي تحكم الأنهار الدولية، لا سيما وأن نهر النيل نهر دولي وملكيته ملكية مشتركة لجميع الدول المتشاطئة له، ولا يجوز بسط السيادة عليه أو السعي لاحتكاره من أي طرف بأي حال من الأحوال، وغير مقبول إطلاقا فرض واقع جديد تتحكم فيه دول المنبع بدول المصب. وأكد العسومي في خطابه أن كل من مصر والسودان شاركت بحسن نية في جولات تفاوضية على مدار عقد كامل من الزمن، إثبات خلاله مواقف مسؤولة ومتزنة تعكس حرصهما الشديد على التوصل إلى اتفاق يراعي مصالح جميع الأطراف.
بيد أن المواقف المتعنتة لدولة إثيوبيا حالت دون التوصل إلى هذا الاتفاق. وأضاف: لعلكم تتفقون معنا على أنه أصبح من غير المقبول أن تستمر عملية التفاوض إلى ما لا نهاية دون حل، ولأنه لا بد من التواصل إلى اتفاق قانوني عادل ومتوازن يحقق مصالح جميع الأطراف، باعتبار أن ذلك هو الحل الأمثل لإنهاء الأزمة والسبيل الوحيد للحفاظ على الأمن والاستقرار في المنطقة، وهذا هو الدور الذي تنتظر شعوبنا من مجلس الأمن الدولي. واختتم رئيس البرلمان العربي خطابه بطلب نقل هذا الموقف المعبر عن الشعوب العربية كافة، يعني ده الموقف معبر عن الشعوب العربية كافة، إلى أعضاء مجلس الأمن الدولي، معربا عن تطلعه إلى أن يقوم المجلس بمسؤوليته العظيمة الموكلة إليه في الحفاظ على الأمن والسلم الدوليين. أثيوبيا تتحدى جامعة الدول العربية وترسل شكوى رسمية في جامعة الدول العربية. قالت إيه؟ قال معالي نائب رئيس الوزراء ووزير الخارجية الإثيوبي السيد ديمقي مكونن حسن بإرسال رسالة إلى رئيس مجلس الأمن الدولي يوم الاثنين 5 يوليو تفيد بأن بلاده تشعر بخيبة أمل من جامعة الدول العربية لمخاطبتها الأمم المتحدة بشأن مسألة لا تدخل في اختصاصها. وأضاف الرسالة أن جامعة الدول العربية معروف بدعمها غير المقيد واللا مشروط لأي مطالب تقدمها مصر بشأن قضية النيل. وتضيف الرسالة أن النهج الذي تتبعه الجامعة يهدد بتقويض العلاقات الودية والتعاونية بين الاتحاد الأفريقي وجامعة الدول العربية، وكأنه فريقين عايزين يقسموا أفريقيا. طيب ما نص أفريقيا عرب، إزاي بتقول أنت الكلام ده؟ هعلق بعدين على البيان. وتضيف الرسالة أن النهج الذي تتبعه الجامعة يهدد بتقويض العلاقات الودية والتعاونية بين الاتحاد الأفريقي وجامعة الدول العربية، حيث تجري المفاوضات الثلاثية بشأن سد النهضة تحت رعاية الاتحاد الأفريقي. تشير الرسالة إلى أنه الاتحاد الأفريقي كمنظمة مشتركة لأثيوبيا ومصر والسودان يوفر للثلاثي منصة للتفاوض والوصول إلى نتيجة مربحة للجميع، مستشيرا بالقناعة إيجاد حلول أفريقية للتحديات الأفريقية. تنص الرسالة كذلك على أن أثيوبيا منخرطة في المفاوضات الثلاثية بحسن نية وتواصل التزامها الأقصى لإنجاح العملية التي يقودها الاتحاد الأفريقي، وتدعو البلدين الواقعين على ضفاف نهر النيل إلى الإبقاء على وفائهم بالمفاوضات الجارية بقيادة الاتحاد الأفريقي. كما تكرر إثيوبيا مطالبها المجتمع الدولي بتشجيع مصر والسودان على التقيد بمبادئ القانون الدولي المقبولة بشأن استخدام موارد المياه العابرة للحدود. هي أثيوبيا بتقول لك جامعة الدول العربية تتدخل ليه؟ ومجلس الأمن يتدخل ليه؟ طب إذا كانت فشلت، الاتحاد الأفريقي فشل في اتخاذ قرار ملزم لإثيوبيا، فلا بد من تدخل كل العرب متحدين، وسيصدر بيان أن كل العرب يعني كل إمكانيات العرب تحت تصرف مصر اللي قالت مسافة السكة. الرئيس السيسي قال مسافة السكة، ونفذ مسافة السكة في ليبيا وفي غزة وفي الاتحاد الرباعي، ونفذ كل ما قاله الرئيس السيسي. هل أمريكا وروسيا والصين تغامر بمصالحهم المشتركة مع العرب وتقف مع اثيوبيا؟ لا أعتقد. الاستثمارات العربية في أمريكا كبيرة جدا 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 جدا، ولا يمكن أن تغامر أمريكا حينما يتحد العرب يصنعون ما يريدون. أثق أني يعني ده واحد يقول لي رأيك، أقول له رأيي أن مجلس الأمن مش هياخد أي إجراء، وأن سد النهضة هتتحل المشكلة سواء باحتلال برجوع بني شنقول لأرض الوطن أو ضرب السد ومحوه من الوجود. هذا هو ملخص الأحداث وما يدور خلال ال 24 ساعة الماضية. ويا ريت تشاركوا في القناة عشان أنا قلت أوصل لكم كل المعلومات اللي موجودة في الساحة خلال هذا اليوم، فاشتركوا في القناة حتى يصلكم كل جديد. تحياتي لكم ظريف الأديب.